يا ترى ايه اللي هيحصل لو تحديت الذكاء الاصطناعي؟ طلبت من تشات جي بي تي يرسم لي رسمة وانا هرسم نفس الرسمة بس بأسلوبي، وهنحكم مين اللي هيفوز في الآخر. بس واضح ان تشات جي بي تي عنده رأي تاني. نحاول تاني وكأن شيئا لم يحدث. 2 hours later. أظن إننا لازم نكنسل موضوع تشات جي بي تي ده ونروح لصديقنا العزيز جيميناي. وطبعا بالنسبة لي بفضل جيميناي على تشات جي بي تي لأسباب كتيرة، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. شكلي هغير رأيي، قلتله يرسملي بأسلوب أنمي وطلعلي دي. ايه نوع الرسمة دي أصلا؟ مش محصلة واقعي حتى. ما علينا، نديله فرصة تاني. الحمد لله وأخيرا الصراحة حلوة، وشايفة انه مراعي الإضاءة والألوان هادية ومتناسقة. بس هنشوف في الآخر مين اللي هيفوز، أنا ولا هو. وفي رسمتي هخلي الأبعاد 2000 في 2300، وبستعمل أسلوب معين في اختيار الأبعاد عشان بيأثر على الجودة. وبعدها هحط الصورة اللي عملها جيميناي كمرجع عشان أحاول أرسمها بس بأسلوبي. ودلوقتي نختار اللون عشان هنبدأ في التخطيط، وحرفيا هو عبارة عن شخابيط. على طول كنت برسم التخطيط في طبقة لوحدها، بعدها أعيد عليه في طبقة تاني بس بطريقة منظمة أكتر. بس المرة دي قررت أعمل الاتنين في طبقة واحدة، وصدقوني النتيجة هتطلع حلوة. شخبط أي حاجة في الأول ومع شوية تعديلات هتتظبط، لا تقلق. ادتني إحساس إن عندها 9 سنين، معرفش ليه. ما علينا، لن نستسلم. نحاول نخلي الخطوط نظيفة ونكبرها شوية عشان صغيرة جدا، وانا بكره ان الخلفية تكون كبيرة. المفروض الفيديو ده كانت فكرته هتكون مختلفة تماما، بس كنسلت الحاجة اللي قلتلكم عليها في الفيديو اللي فات عشان فقدت الشغف. المهم الفترة دي بدأت أرجع للرسم الرقمي، وحاسة إني أركز عليه كمحتوى رئيسي عشان شايفاه ممتع أكتر، بس يا رب مغيرش رأيي بعدين. وبس خلصنا تحديد، وواو الفرق رهيب وكأنها عاملة جلو اب. ودلوقتي نحددها عشان نحط اللون الأساسي، وزي ما انتوا عارفين طبعا هيكون باللون الرمادي عشان الألوان تكون واضحة أكتر. جيمناي رسم لها ايد بس أنا مش هرسمها عشان ماليش خلق الصراحة. معرفش جاتلي منين فكرة اللون الوردي للشعر، مع اني اكتر واحدة بتكره اللون ده. بما ان الإضاءة جاية من الاتجاه ده، فهحط لون أفتح في اتجاه الضوء عشان ما تبقاش مسطحة. زهيت التحديد بلون أغمق في أماكن عشوائية عشان يبرزها أكتر. شايفين الفرق؟ حطيت الظل، ودلوقتي نعدل لونه عشان يبقى متناسق مع باقي الألوان. وزي ما انتوا شايفين هنا في لون أزرق فوق الظل في رسمة جيميناي، فهحط أنا كمان لون أزرق على الظل عشان ده بيزيد حيوية الرسمة. مش هحط في كل الأماكن، على الأطراف بس. ونصيحة مني اعمل الخطوة دي في طبقة لوحدها عشان تقدروا تعدلوا فيها لو مظبطتش. ودلوقتي نلون الشعر، وكنت بلون ببطء بإيدي لحد ما افتكرت ان عندي الأداة دي، واللي زي ما انتوا شايفين بتلون بسرعة وبتوفر وقت وجهد. وللعين لونت واحدة وبعدها نسختها للعين التانية، دي حيلة أنا بستعملها عشان أتأكد إن العينين شبه بعض. ودلوقتي نحط الإضاءة بالاستعانة برسمة جيميناي. طبعا كم مرة قلت جيميناي أنا؟ أعتقد كتير، بس ما عدتهمش. المهم نحط الإضاءة على الأنف، وعايزة أقول لكم إنها أول مرة أحط الإضاءة بالطريقة دي، بس دعونا نكمل حتى النهاية. نحط لمعات في أماكن معينة، وطبعا ما ننساش العين. والطبقة اللي لسه حاطين فيها الإضاءة واللمعات نظبطها على بين لايت، وبعدها ننسخها ونظبط المنسوخة على ديفايد ونبهتهم شوية. بعدها نزود لمعات في العين عشان تبان تفاصيلها، ونعدل على الألوان شوية بالفلاتر. حسيت ان الإضاءة مش واضحة، فهغمج الرسمة عشان الإضاءة توضح. وللخلفية هحط لون عشوائي بس، وهعدل عليها بعدين عشان في فكرة في دماغي عايزة اطبقها. وهزود شوية تفاصيل الملابس. ولحظة، نسيت ألون الحاجب. ازاي ما لاحظتوش؟ ما علينا، عادي هلونه. حرفيا لازم انسى ألون الحاجب في كل رسماتي، وافتكر بعد ما اخلص اكتر من نصها، او يمكن بعد ما اخلصها اصلا. لازم اشوف حل للموضوع. المهم نزاهي على الرموش ونزود تفاصيل للعين والاماكن التانية او لباقي الرسمة يعني. وزي ما قلت لكم عندي فكرة للخلفية، فخلونا نبدأ فيها. الأول ننسخ الرسمة ونكبرها في الخلفية، بعدها نظبطها على اللايتن. وهعدل على الألوان بالفلاتر، هخليها باللون الأحمر والأزرق عشان تتمشى مع الرسمة. بعدها هبهتها شوية. ودلوقتي وأخيرا نحط التوقيع. تعبت خالص برسم من حوالي 3 ساعات. حاسة انها محتاجة شوية تعديلات في الألوان، فهعدل عليها شوية كمان بالفلاتر. وبس كده خلصت الرسمة، وزي ما انتوا شايفين خدت مني حوالي 7 ساعات الا ربع، وده وقت طبيعي في رسمات بتاخد اكتر من كده بكتير. المهم
دلوقتي حان وقت إصدار الحكم، وطبعا الحكم بتاعنا هيكون ChatGPT. بعتله الصورتين وقلتله أيهما أجمل، وده كان رده. كلا الصورتين جميلتان، ولكن كل واحدة لها طابع خاص. الصورة الأولى اللي هي بتاعتي تتميز بأسلوب فني ديناميكي مع خلفية ملونة وزاهية، مما يعطيها شعورا عاطفيا وحيويا. تعبير الشخصية هنا يبدو أكثر تعقيدا مع تركيز كبير على الشعر والعينين، مما يضيف عمقا للصورة. أما الصورة الثانية فهي أهدأ وأكثر بساطة. الشخصية مبتسمة بابتسامة هادئة وترتدي سترة مريحة مع خلفية بيضاء نظيفة تضفي جوا من الهدوء والسكينة. الاختيار بينهما يعتمد على ذوقك الشخصي. هل تفضل الإحساس الحيوي والعاطفي أم تفضل الهدوء والراحة التي تنقلها الصورة الثانية؟ وطبعا ده كان رأي ChatGPT. أما عن رأيي الشخصي فطبعا رسمتي هي الأحلى بالنسبة لي. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، وإذا وصلتم لهذه النقطة شكرا لكم على المشاهدة. سلام.